الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. لا زال الحديث معنا حول الضبط الدقيق للكون، واليوم معنا إن شاء الله بإذن الله في الحلقة 12 معنا عالم آخر اللي هو عالم الأعصاب البريطاني ريتشارد موريس. ريتشارد موريس له كتاب عظيم جدا تحت عنوان The Feet of the Universe. وفي الكتاب نتاعو هذا يقول كيف من الممكن أن العناصر الشائعة مثل الكربون والنيتروجين والأكسجين يقول أصبح لديها التركيب الذري المناسب الذي يحتاجونه لإنشاء الجزيئات التي تعتمد عليها الحياة. ويقول وهذا تقريبا كما لو أن الكون قد تم تصميمه بوعي. يعني هنا حب يقول بأنه الشيء اللي اكتشفناه في علم الأحياء وعلم الفيزياء وعلم الرياضيات وغيرها من العلوم أن هذا الكون راه مضبوط بدقة متناهية جدا. واتكلم هنا في في جزئية مهمة جدا حول قضية الكربون والنيتروجين والأكسجين كعناصر أساسية للحياة. قال منين جاء هذا التركيب الجزيئي أو الذري المناسب الذي تحتاجه لإنشاء الجزيئات التي تعتمد عليها هذه الحياة. قال بأن من وراء هذا الأمر لابد أن يكون مصمم عظيم جدا، وهذا المصمم له وعي كبير جدا فوق طاقة البشر. طبيعة الحال هو يشير في حديثه هذا إلى وجود أمر آخر اللي هو الله سبحانه وتعالى. طبيعة الحال هناك فلكي آخر أو عالم آخر اللي هو الفيزيائي تشارلز تونيس. ريتشارد تونيس عنده كتاب تحت عنوان Making Wave. في الكتاب نتاعو هذا اللي اصدر سنة 1999 يقول يصطدم الفيزيائيون بجدران حجرية لأشياء تبدو أنها تعكس ذكاء يعمل في قوانين الطبيعة. هو حب يوصل لنا فكرة مهمة جدا، هو أن الضبط الدقيق موجود حتى في الذرات وفي الجزيئات، وموجودة أيضا في الكون، هذا الكون الشاسع. يعني كيف تدور المجرات، كيف تدور الكواكب، كيف تحافظ المجرات والكواكب وهذه الشموس وهذه الأقمار وما إلى غير ذلك، سواء في العالم العلوي أو في العالم السفلي، تحافظ على استقرارها وثباتها منذ أن خلق أو وجد هذا الكون. قال بطبيعة الحال أن هذه القوانين الطبيعية راهي ما جاتش يعني صدفة، وإنما هي قوانين من ورائها خالق أو من ورائها مشغل. طبيعة الحال هم ملاحدة لازم يقولوا هذا الكلام هذا، ولكن في قرارة أنفسهم أنهم كان حاجة مبثوثة في قلوبهم اللي هي وجود الله سبحانه وتعالى، ولكن على لإلحادهم وتصلبهم في الإلحاد وما إلى غير ذلك ما حبوش يعني يصرحوا بألسنتهم بوجود الله سبحانه وتعالى. المهم أنهم اعترفوا من خلال العلوم الحديثة المعاصرة على وجود مشغل لهذا الكون اللي هو الله سبحانه وتعالى. وهنا نتوقف عند هذا الحد إن شاء الله بإذن الله، وسوف نتناول في الحلقات المقبلة حول الضبط الدقيق في الحياة.
يعني في علم البيولوجيا. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.